هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم بنات يعني مشتاقة لكم هواي، واليوم فيديونا عن يعني اخذتكم جولة بمحل المكياج، وهماتين جبنا ساعة وراويتها لكم. طبعا هنا بنات هذا الفيديو صح انه قصير، بس يعني انتظرون ان شاء الله على ما تمر هاي فترة الامتحانات والدروس يعني والمدرسة، على ما تمر يعني ان شاء الله اعوضكم. يعني هاي الفيديوهات هيجي اللي انزلها قصيرة تصبيرة، وان شاء الله انزل لكم فيديوهات احلى واحسن. المهم بنات، مالكم دخل بالازعاجات. اخذتكم جولة، ماما طبعا اخذتكم جولة مو اني، يعني حسب اكو هنا شامبوات، اكو مكياجات، هنا العطور عندهم الانواع، اكو عطور رجالية واكو عطور نسائية. ويعني عندهم جميع الشامبوات وعندهم الخلطات والعطور وكل شي بنات، والمكياجات. وهنا بنات هذه الساعة طبعا كلش حلوة، يعني هي من الجهتين، تقدرون تشوفون الساعة من اليمين ومن اليسار، إذا كنتوا بأي اتجاه، مثلا باليمين تشوفوها وباليسار هماتين، يعني كلش حلو بنات. وهسه إذا ما فهمتوا شرحي، راح أحطها هنا، يعني وخر بمكان المراية بس شوية أعلى. هذه بنات من هنا من الجهة الأولى، طبعا ما لكم دخل من هذا الدرج لأنه علقناها. طبعا طلعت اليوم هواي قلت، طبعا طلعت مثل لون مالت الخشب اللي صاير على الباب. ومثل ما قلت لكم بنات، آسفة على الإزعاجات اللي جاي تصير، يعني ما لكم دخل. هنا هذه الجهة الثانية هماتين، هذه من الجهة الثانية هماتين، تقدرون تشوفون الساعة. طبعا بنات ما واضحة، آسفة لأنه الضوء صاير عليها. بس بنات لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتراك، وأحبكم هواي. مع السلامة.